بقعة صغيرة من هذا العالم جبلت على البساطة والسلام. ابتسمنا معا. أقول لك طارق تقي، طارق تقي طارق. بكينا معا، فرحنا معا. ألف مبروك للمنتخب البحريني بطل منافسات بطولة خليج 24 اللقب الأول. تعاوننا، سرنا، وقفنا، حلمنا، طمحنا، والمهم أننا كنا معا. وكل مجتمع في العالم يناله من الاختلاف والخلاف شيء. نحن من آمنا بالحوار، لأنها بحريننا جميعا. كنت أتعجب إنه شلون يفتحون مثل هالملفات. دخلت أنا على التويتر وحاولت أكون صوت وسطي في هالمشاكل اللي صارت أونلاين. ارتكبت الكثير من الأخطاء. مرحلة اختبار إلى الجميع. من يدعو عشان أحاور بهالأوضاع، وهل أثق فيهم ما أثق فيهم ما أدري. الأسرة ما علمتنا على التفرقة. ما أعتقد في بيت في البحرين علم أبنائه أن هاي فرق كذي ولا هاي فرق كذي ولا هاي من عرق كذا. كانوا يعني من التفاعل أرصد في وجوههم البعض يعني دمع عيونه. إحنا إذا بنحسب عمر البحرين تاريخياً 7000 سنة. في هذه 7000 سنة تعايشت من مختلف بقاع العالم. التعايش هو تقبل الشخص الآخر بعيداً عن الحكم عليه. إذا إحنا ربطناه بمجتمع صغير فمن الصعوبة بمكان أن نبحث عن خيار آخر غير خيار التعايش. إن جوهر التسامح هو الإقرار والاعتراف بحقيقة الاختلاف، تلك الحقيقة التي تجعل كل منا متفرداً، ولكل دوره ووجوده في هذه الحياة. كلنا مختلفون، ونحن نؤمن بذلك، لأن الاختلاف ما يجعل منا بشراً، وما يكمل حاجاتنا لإكمال بعضنا البعض. الأسرة ما علمتنا على التفرقة. ما أعتقد في بيت في البحرين علم أبنائه أن هاي فرق كذي ولا هاي فرق كذي ولا هاي من عرق كذا. كان والدي رحمة الله عليه سعودي مسلم حنبلي، ووالدتي ألمانية مسيحية بروتستانتية. ووقعا في الحب وتزوجا. وعندما أستحضر ذكريات الطفولة أنا جدا تأثرت بقصة أبو ليث سهيل القصيبي، كيف والده تعرف على والدته. سهيل تكلم بالتفصيل عن كيف والده تعرف على والدته، فكانت بالنسبة لي نموذج عظيم جدا كيف التعايش يبني أسرة، كيف بنت تعايش أسرة سهيل القصيبي. وأفكر في علاقة والدي ببعضهما البعض، وسبب نجاح هذه العلاقة أو هذا الزواج الذي دام لأكثر من 40 عاماً. ووجدت أنه الوالد رحمة الله عليه كان يحترم ثقافة وديانة الوالدة بشكل كبير جدا. ففي الواقع أشعر أني تعلمت الكثير في هذه البيئة، بيئة تسامح وبيئة احترام وتقبل الآخر. استنتج أن السبب الرئيسي لنجاح هذا الزواج هو أنه كان مبنياً على 3 مبادئ
بسيطة، وهي الحب والاحترام والتسامح. نشأتي في الدين البهائي كانت ربينا على أساس أن ما خلقتم لأنفسكم بل للعالم، دعوا ما ينفعكم وخذوا ما ينتفع به العباد. في عرفات مثلا في الحج وفي منى أصوات المخيمات تتداخل. الأذان الشيعي في عبارات مختلفة عن الأذان السني، فلما الوالد يرفع الأذان كان في الاختلاف في الأشياء اللي مختلفين فيها ينزل الميكروفون. في خضم الفوضى، هل يؤمن الإنسان بأن الحوار هو اللغة الأقرب للعقل، أم أن البعد عنها هو الأقرب؟ الحوار للأسف الكل من يدعيه، ولكن قليل من يطبقه. كلنا ندعي بأن نحن ننتمي للحوار ونؤمن بالحوار وبقيم تعبير عن الذات وسماح الآخر بسماع رأيه المختلف، لكن واقعاً في أي حالة صدام نكتشف وبشكل جلي بأننا لا نمتلك ثقافة الحوار ولا نمتلك حتى القدرة على سماع الآخر. كنت بعيد كل البعد عن السياسة أو العمل المجتمعي، حتى كلمة الطائفية ما أعرفها. ولكن طبعا ما يسمى بالربيع العربي كان له أثر كبير على العالم العربي ككل، ومن ضمنها طبعا البحرين. مرحلة مرت بها البحرين، مرحلة اختبار إلى الجميع، مرحلة مؤلمة جدا، صعبة جدا. لا توجد عائلة بحرينية واحدة ما تأثرت. صار البعض يخاف من جاره وعلاقات انقطعت. طبعا شيء حدث كبير اللي صار في البحرين، مو بسيط. كان في توتر، كان في خوف، كان في غضب. كانت البحرين صراحة في وضع صعب. اللي جرحني وفعلا أثر عليه أثر كبير هو الشق الاجتماعي اللي صار في البحرين. يعني أنا شخصيا عندي الشجاعة والقوة أني أعترف أني ارتكبت الكثير من الأخطاء بحق نفسي أو بحق الآخرين أو بحق البلد بشكل عام، أن ذهبت في خيارات ما كانت صائبة. القرآن الكريم يقول: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. لتعارفوا تحتاج إلى مؤسسات تقوم بهذا التعارف. دخلت أنا على التويتر وحاولت أكون صوت وسطي في هالمشاكل اللي صارت أونلاين والسب والتطرف والاستقطاب اللي صار أونلاين. وجدت أنه لازم أسوي أكثر من هذا الشيء. أحاول أنه أسوي جمعية أو مؤسسة تحاول أنه تعالج هالشق الكبير اللي صار في المجتمع البحريني. وجاءت فكرة تأسيس جمعية غير ربحية أو مؤسسة. قلت أنا بسويها فقط إذا أحصل على مباركة سمو ولي العهد. قلت له طال عمرك أنا بسوي مؤسسة معنية بالمصالحة المجتمعية والحوار، لأنه كان صاحب مبادرة الحوار ذيك الأيام، واجتمعت معه اجتماع واحد بس وقال لي توكل على الله. وقلت له طال عمرك عطني بس رسالة مباركة نوديها للوزارة لما نقدم الطلب. وفعلا خلال يومين ثلاثة جاتنا الرسالة هذه وبدينا في المشوار. في تاريخ 10 مايو وبمباركة من لدن ولي العهد صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة تأسست مؤسستنا. ونوه سمو والد استقباله في قصر رفاع اليوم مجلس أمناء المؤسسة البحرينية للمصالحة والحوار المدني برئاسة السيد سهيل القصيبي بالنوايا الصادقة لمعالجة آثار الفترة الماضية التي مرت بها مملكة البحرين على الوضع الاجتماعي بالاعتماد على القيم الوطنية السامية التي تجمعنا. كثير منهم كانوا خايفين انه يدخلون المؤسسة، وكان الموضوع مو زي الآن واحد يبدأ جمعية ولا مؤسسة، لا ذيك الأيام كان الموضوع في جدل كثير. جاتني وايد اتصالات، يمكن أكثر من 10 مبادرات مجتمعية سمعت عنها، وكوني كنت متفاعل على السوشيال ميديا فكانوا يتصلون لي يقولون انضم وتعال واشتغل معنا، وكان يشرفني هاي الشيء. مكالمة سهيل كانت واحدة من هالمكالمات. كنت أعاني من حملات شرسة عدة مرات في الواقع، وأحيانا الهاشتاج يتم أيام
على تويتر يعني أدخل عليه ويعني أنصدم يعني. فكنت أعاني كثير في الواقع، وكنت أعاني من التنمر الرقمي أو الإلكتروني اللي يسموه الآن. فما كنت أشك في الهدف، وما كنت أشك في الحاجة الموجودة الماسة لهذا المشروع، ولكن كنت أحيانا أتردد أقول ليش دخلت نفسي فيه، يعني ليش أسوي لنفسي كذا وليش أعذب نفسي. ولكن في نهاية المطاف لما واحد يؤمن بالقضية، إيمانه بالله قوي، وعنده السند الموجود في البيت، الأهل يدعمونه، يقدر يحقق أي شيء. الحمد لله رب العالمين. الأهل سندوني، الوالدة سندتني، الأخوة سندوني، ولكن أكبر سند لي كانت زوجتي. لولا وقوفها معي كان ما أنجزت أي شيء. ولأن محرك الحوار يحتاج إلى مبادرة وفكرة، وقد يأتي في أبسط الأشكال. أنا في مخيلتي وجدت أنه الجلوس مع بعض على العشاء شيء مهم، خاصة في ثقافتنا احنا عندنا في ديننا الإسلامي حث على الإطعام. هالفكرة هذه جدا جميلة، يعني أن يكون إطعام ولكن هدفه الحوار. فيكون في جلسة تقريبا ساعة أو أكثر أو أقل، بعدين العشاء، وبعدين جلسة ثانية. من يدعو عشان تحاور بهالأوضاع، وهل أثق فيهم ما أثق فيهم ما أدري. ففي كان نوع من التوجس، يعني أنا على الأقل في قرارات نفسي أنا أحس لأن هذا الشخص أنا ما شفته من فترة، هذا الشخص مليء أو فلانة ما شفته، فما أعرف شنو طرحه. بعدين فكرت يعني بكرة شنو نقول حق عيالنا، أنا إي والله صارت مشاكل، إحنا قعدنا في بيوتنا وقلنا كل واحد يخاف على مصلحته، يخاف على روحه، يخاف على سمعته، وخلاص قاعد في بيته. وفعلا ساعات الواحد إذا يقعد في بيته، يقعد في مكانه، يحمي نفسه، لكن مو شخصيتي. وصلتنا دعوة من المؤسسة البحرينية للحوار في الجمعية البهائية الاجتماعية لحضور عشاء تحاوري. حاولت أعرف شنو هو، وأعديت نفسي لهذه إنه شنو الموضوع، شنو المحاور. صفحت وجوه الحضور، يعني أشخاص أنا كنت في نزاع معاهم في وسائل التواصل الاجتماعي. فضاء يجمع أشخاص مختلفة في مكان واحد، والأجمل أن الكل ينصت للآخر، يستمع للآخر. لازم يكون فينا ولو مستوى من مستوى الصدامات. الملفت بأن كان الأستاذ سهيل قادر على إدارة هذه أو الحد من هذه الصدامات وإدارتها بشكل محترف، لفت انتباه الجميع. قاعد جنبي شخص مختلف إياي في الفكر السياسي 180 درجة، بس أنا قاعد أقول له عطني الشوكة، هو يقول لي لو سمحت عطني بحد ذات الجلوس مع بعض يذيب كثير من الأشياء القاسية اللي ترسبت في قلوبنا على بعض. فوجئنا أنه بعض الشخصيات اللي تعتبر متشددة أو متزمتة نراها بالعكس يا أخي ناس متواضعين، ناس ودائما نجدهم فيهم حب شديد للبحرين. وانتهى الكلام وكل من قال اللي عنده، وأغلب الناس مشت. ظلوا شخصين يمكن ساعة كاملة بعد ما الكل مشى وانتهينا واقفين برا المجلس يتكلمون بمحبة وضحك، يعني كان صوت الضحك ينسمع، يعني حتى وأنا ماشي أسمعهم من بعيد. وهاي الشخصين كانوا مختلفين، كانوا متهاوشين قبل ما يحضرون. سقط قتلى وجرحى في تفجير استهدف مسجد الإمام الصادق في منطقة الصوابر بعد أسبوع على هجوم مماثل ضرب مسجدا في القطيف. هز الدمام تفجير بحزام ناسف عند بوابة مسجد العنود ما أدى إلى مقتل 4 أشخاص بينهم الانتحاري. في 2015 كانت المنطقة تمر بظروف صعبة شوي. خفنا بالأحرى إنه هل ممكن هاي الشيء ينتقل للبحرين؟ احنا كمؤسسة دائما نفكر هل في شيء نقدر نسويه، هل هاي الشيء يخصنا، هل نحتاج نسوي شيء حق البحرين. ومرت علينا فكرة الصلاة الموحدة، الصلاة الموحدة بين السنة والشيعة. واذكر ملامحهم واحد واحد، اذكر نظرة الخوف اللي فيهم. في النهاية هم الرجال، هم اللي راح يروحون المسجد، انا ما راح اكون معاهم.
وفعلا تم الإعلان عن الصلاة الموحدة، وتواصلنا مع الشيخ ناصر العصفور في مسجد عالي، وجزاه الله ألف خير، رحب بالفكرة، رحب فيها، وقال لنا بالعكس هذا المكان مكانكم وأهلا وسهلا فيكم هذا. وأعلنا عن الصلاة الموحدة، والحكومة أيضا ساندتنا في هذه المبادرة. وزارة الداخلية قدمت لنا الأمن، وحضر لنا بعض المسؤولين الكبار في هذه الصلاة، في الصلاة الأولى وكذلك في الصلاة الثانية. الصلاة الثانية كانت في جامع الفاتح، وفي الصلاتين حضر ناس من الطائفتين الكريمتين. وبالنسبة لي يمكن هذه من أنجح، إذا ما كانت أنجح فعالية أو شيء سويناه في المؤسسة البحرينية للحوار. الإنجازات الشخصية في حياتي أعتبر الصلاة الموحدة يمكن رقم واحد، يعني أهم من الدراسة، أهم من التخرج، أهم من أي شيء. يعني بالنسبة لي إنه نحن استطعنا إنه نسوي صلاة موحدة في حقبة زمنية صعبة، وأثبتنا للعالم إنه البحرينيين شعب واحد. كان الهدف منها إنه رسالة لكل من قد تسوي له نفسه، أن ترى هذا الشيء ما ممكن يصير في البحرين. نحن زرنا مجالس كثيرة في البحرين، وكان مهم جدا بالنسبة لنا الاستماع إلى جميع وجهات النظر. وهذه شيء طبيعي في البحرين، أن تكون في مجالس، والمجالس اللي موجودة في كل مناطق البحرين ترحب بأي زائر يطرق بابها ومن غير ما يطرق بابها، لأن بيبان المجالس تكون مفتوحة، ما يحس الشخص بأنه هو في خارج منطقته، لا يحس أنه هو قاعد في بيته. كنت أستغرب أنه كيف كل واحد عنده نظرة مختلفة، يعني فيقول المشكلة في البحرين كذا، المشكلة كذا كذا، تذهب إلى مجلس آخر أو إلى شخص آخر يقول لك لا نحن مشكلتنا كذا ولا كذا ولا كذا، تذهب إلى مجلس ثالث يقول لك نحن في البحرين أصلا ما عندنا مشاكل، أمورنا طيبة، الأمور طيبة، نحن الحمد لله كذا كذا كذا. فكنت أقول شنو الجواب الصحيح، شنو الجواب، شنو صدق. أنا أتذكر عمي المرحوم الدكتور شهاب العصفور كان يأتي إليه بعض العلماء ويتحاورون وياه، لكن أنا أعرف أن رأيه هو يختلف عن آرائهم، فكنت أقول له عمي يقولون شيء غير اللي أنت تقوله. يقول ليش عليك يا ولد أخوي، يعني أنت من اللي يقولونه، المهم أننا نستفيد إحنا من علمهم. في النهاية اقتنعت أنه لا توجد إجابة صحيحة، كل واحد يرى العالم من خلال عدسة معينة، من خلال تجربة معينة، من خلال ميول معينة، برمجة معينة. احنا كمجلس أمناء لما بدينا هالمشروع ما كان عندنا خلفية في ثقافة الحوار أو النزاعات أو يعني الأمور اللي متعلقة في الحوار بشكل عام، ولكن بدينا نحاول نتعلم، بدينا نتواصل مع مؤسسات في الخارج، وكنا ندعو بعض المؤسسات يعني أن يرسلون لنا محاورين ومحاضرين يعطون ندوات ويفيدونا في هاي الأمور وتعمل في هاي المجال. Así que cuando uno tiene ideas, y ustedes jóvenes que están ahí atrás, cuando tengan ideas y sueños. ماري آن مولر ناشطة جيلية رائعة، طاقتها جدا جميلة، إيجابية، شخصية روحانية قوية. تحدثت عن تجربتها في تشيلي، وتحدثت أيضا عن محاولات الاغتيال اللي صارت ضدها. لفتني أن في 2016 نفسهم اللي حضروا 2014 يبون يسجلون، حتى تواصلت وياها قلت لها هل بيكون في شيء مختلف؟ فقالت لا، نفس الورشة. مع ذلك كانوا مصرين أن يحضرونها، يقولون أن هذه يعني مدربة ملهمة بشكل غير طبيعي. كانوا يعني من التفاعل أرصد في وجوههم البعض يعني دمع عيونه. That this racism that I was experiencing was just a big misunderstanding. That it would only take a few years to just go out and transform. جيلين ليسي خبيرة في القيادة ولديها شهادات كثيرة في مجال علم النفس، وأيضا تحدثت عن القيادة، تحدثت عن خبرتها، أيضا عملت في جنوب أفريقيا وبلدان أخرى. تحدثت عن ما هي العوامل التي تؤدي إلى التعصب وكيف يتم معالجتها. ففي عدة مراحل، يعني مثلا الشخص يمر فيها، والمرحلة الأخيرة لكي
أحد يمارس العنف ضد الطرف الآخر أن ينزع عنه إنسانيته، فينظر إلى الطرف الآخر مو كأنه إنسان، كأنه حيوان. ونرى أنه هذا مثلا حصل في ألمانيا أيام النازيين، كانوا ينظرون إلى اليهود مثلا أنهم شبه إنسان. كونا علاقات ممتازة جدا، وكنا ندعو بعض المؤسسات يعني أن يرسلون لنا محاورين ومحاضرين يعطون ندوات ويفيدوننا في هاي الأمور. وبعد تحسين هالعلاقات حصلنا دعوات منهم أن نزورهم. طبعا الرحلات هذه التعليمية كانت مهمة جدا. بدأت بزيارة من منظمة في إيرلندا الشمالية، الكوزوي انستيتيوت، وهي أيضا منظمة معنية بالمصالحة المجتمعية في إيرلندا الشمالية. طبعا هناك كان عندهم المشاكل بين الكاثوليك والبروتستانت. الرحلة يعني كانت ثرية، كان في برنامج ما توقعناه، يعني كان في برنامج يعني، ولاقينا ناس من أطراف كانت متصارعة صراع شديد، كان في دم بينهم يعني. فكان شيء غريب علينا، وكأنه يعني أنه صدمة، أنه شلون ممكن الناس يوصلون لهالمرحلة من الصراع. وجدنا أنه في بلفاست في أحياء مختلطة بنوا بينها جدران كبيرة عشان ما يختلطون بينهم البعض. فهذا فاجأنا. في البحرين هذا غير موجود، وفي العالم العربي في الواقع غير موجود، إنه في أحياء من طوائف مختلفة تحط بينهم جدران على أساس تخرج بينهم عشان ما تصير مشاكل. هذا يعني لا يعقل أنها تحصل في البحرين. ومن أكثر الرحلات اللي أثرت فينا كأعضاء مجلس الأمناء وخلتنا حتى نعيد طريقة تفكيرنا في المؤسسة، ومو بس طريقة تفكير المؤسسة، أتوقع يمكن أعضاء مجلس الأمناء يتفقون معي، طريقة تفكير في حياتنا، هي رحلة جنوب أفريقيا. وجلسنا مع ناس كانوا يتعاملون مباشرة مع نيلسون مانديلا، وكانوا من الشخصيات الأساسية المسؤولة عن التحول من نظام الأبارتايد إلى نظام ديمقراطي، إلى جمهورية ديمقراطية. من العلاقات المهمة اللي نفتخر فيها هي مع المعهد الدولي للتسامح في دبي. دعونا عدة مرات لمؤتمراتهم، وقعنا معهم مذكرة تفاهم. ومن المؤسسات الموجودة أيضا في هذا المجال مركز الملك عبد العزيز للحوار الوطني موجود في المملكة العربية السعودية، أيضا تواصلنا معهم وتبادلنا بعض الزيارات بين بعضنا البعض. إن الطائرة التي تحطمت في مدينة كيغالي في رواندا لم تكن سوى عمل إرهابي ولد حالة توتر بين قبيلتي الهوتو والتوتسي، وواجه الناس 100 عام من الوحشية والقتال العنيف الذي لم يسبق له مثيل. رواندا كان عندهم في تسعينيات القرن الماضي حرب أهلية دامية، ذهب ضحيتها أعتقد 900,000 أو 800,000 شخص، وهذول اللي توفوا 800,000 في غضون أسابيع قليلة. فكان عندهم حرب أهلية شرسة جدا. فدعينا مخرجة أمريكية عملت فيلم وثائقي عن التجربة في رواندا وكيف كانت عملية المصالحة عندهم أيضا. وعرضنا هذا الفيلم مجانا أيضا في إحدى دور السينما في البحرين. No one is alive besides me. She was 14 years old. We called her the princess. The 2 o'clock news said there was a bombing. وبعد اكتساب الخبرة والمعرفة وسنين من العزم والمثابرة، انبثقت أهم المبادرات التي ساهمت في تقريب المجتمع. أنا أخصائي نفسي، لكن طبعا يعني نحن أساسا يعني ما يجينا إلا الشخص اللي ما يعرف يتعامل مع الاختلاف، فنحن جزء من الحل. وطبيعة شغلنا إنه نحن نحاول نكيف حياة الناس والشخص اللي يجينا يعني على إنه يتقبل ذاته كشخص مختلف، ويسعى من خلال تقبله هذا إنه يصنع نموذج يحس فيه بأنه هو قادر على التعايش في هذا الاختلاف الكبير. أن نكون بحرينيين وأن نكون قادرين على إدارة حواراتنا الخاصة أكثر شغلة ميزت مشروع تيسير، مشروع يعتبر مبادرة أولى من نوعها على مستوى البحرين لعقد حوارات. مر علي أذكر إعلان عبر وسائل التواصل، ما أذكر إذا كان في الانستغرام أو في الواتساب،
ولكن كانت دعوة للمشاركة في التيسير. طبعا برنامج تيسير تنفذ في 2017، كان بالتعاون مع منظمة عالمية اسمها منظمة البحث عن أرضية مشتركة. هذه منظمة يعني ربما تكون يعني الأولى على مستوى العالم في بناء السلام. في 2017 لما تم الإعلان عن الحوار المجتمعي أنه راح يتم تدريب مدربين أنهم يدربون لهذا الشيء، سعدت جدا لأني أنا مدربة، ومن الأمور اللي كنت مركزة عليها في التدريب هو فن التشاور، فقلت هذه فرصة وفي نفس المجال اللي أنا قاعدة أدرب فيه، فقدمت والحمد لله كنت من ضمن اللي تم اختيارهم ليتم تدريبهم للحوار المجتمعي. تم تدريب مدربين بحرينيين من قبل خبراء من منظمة البحث عن أرضية مشتركة، عددهم 19 مدرب ومدربة بحرينيين قادرين على تدريب آخرين في تصميم وتيسير الحوار المجتمعي. الحقيقة الثانية مرحلة التدريب كان تدريب جدا ممتاز في تقديري الشخصي يعني. ليش؟ لأنه حاول يفهم الناس الهدف من المشروع، وحاول يحفز الناس على انهم هم يواصلوا، واعطاهم كل المهارات والتقنيات اللي هم محتاجينها، وخلق جانب تطبيقي داخل التدريب نفسه في ال5 أيام. فكرة التدريب نفسه المرتبط بالحوار مرتبط بتخصصي الأساسي، ونحن طورنا الفكرة اللي هو الحوارات المجتمعية كفكرة للتنفيذ. أول ما وصلت للبحرين ابتديت أعمل مجموعة من اللقاءات الأولية مع اللي هو المؤسسة حتى أستوعب البيئة. بعد أول يوم من التدريب ابتدت اللي هي ذوبان الجليد على الأقل ما بيني وما بين الصورة النمطية اللي كنت حاطها، وبديت أحس اللي هو إلى أي مدى في تعطش من المشاركين لاستيعاب شيء جديد، فكر جديد ممكن يغير الجزء من الواقع ولو على مستوى صغير. استطعنا أن نبني محتوى تدريبي رصين حول التدريب، طبعا بمساعدة المنظمة الدولية وأدبياتها اللي زودتنا فيها، وكانت لنا تجربتنا الخاصة في مجال تصميم وتيسير الحوار، من خلالها دربنا عدد من البحرينيين القادرين على يعني تحمل مسؤولية أخذ مبادرات حوارية على مستوى المجتمع. طبعا كان من ضمن متطلبات الدورة تيسير ان احنا يعني نخلق فكرة ونطرح موضوع لتيسيره في برنامج حوار، ومن ثم ننتقل إلى مرحلة ثانية نعرض فيها الفكرة اللي معروفة باسم سوق الأفكار. أي مشكلة بين عوائل ما تحلها القضاء، وحتى لو حلتها القضاء وشافوا إليها حل تظل داخلهم الغبن بين العوائل وما يصير صلح تماماً. بمشكلة بالتحديد حرق المخلفات في تلك الأوقات والحشرات الكثيرة، يعني قالوا إن إحنا موجودين في المنطقة قبل حضور. فتطور الخلاف وتوقفت صلاة الجماعة وتوقفت الأنشطة الدينية والتعليم الديني، مع إنه كان في توتر فعلي بخصوص خريجي علم الاجتماع. فإحنا حالياً مو في مرحلة خلاف، إحنا في مرحلة ما بعد الخلاف. من الأشياء اللي ما ننساها أبداً في سوق الأفكار هذه الرغبة التواقع عند الشباب للخوض في أمر مجتمعي ربما يرفضهم المجتمع وربما لا يقبل تدخلهم فيه، ولكن هم يمتلكون هذه الطاقة وأثبتوا بأنهم عندهم آليات جيدة للتعامل مع هذه الخلافات، ربما تكون أفضل من آليات الكبار. هناك الكثير من الأفكار الجميلة والرائعة، خاصة في يعني بناء شيء مثلا طائفة مختلفة عن الطائفة الأخرى، لكن أنا صراحة يعني أكثر شيء عجبني كان يعني المشاريع اللي فيها تلاحم بين طوائف البحرين المختلفة. كانت عندنا لقاءات مع الباعة، لقاءات مع الأهالي، في نفس الوقت كانت عندنا لقاءات مع أصحاب المحلات، وفي النهاية طلعنا باستبيان بين لنا شنو التحديات الموجودة اللي كنت أتعجب إن شلون يفتحون مثل هالملفات. منها طرحوا ملف
الباعة لربما مو الجائليين، لكن الباعة اللي كانوا جالسين في منطقة طشان أو الخميس. ولربما مثل هالقضايا مناقشتها مو بالسهولة، لأن في الغالب يطلع فيها إشكالية. عوائل يعيشون في منطقة واحدة، ولكن للأسف موضوع فني أنا أقدر أعتبره على قطعة أرض، اعتبارات معينة لكل طرف على هذه قطعة الأرض سببت حالة من الشقاق والنزاع ما بين العوائل وما بين الأشخاص، توجيه الاتهامات، وجود حالات اعتداء، وجود حالة من الخصام ما بين حتى أفراد عائلة واحدة. قطعة أرض مختلف عليها في منطقة هي لها مسجد أم مأتم. القطيعة صارت بين أفراد القرية. المنطقة أصبحوا مقاطعين لكل نشاطات هذا المأتم الأحمر لأنهم يعتبرونه جزء من المسجد. المشكلة عندهم أنهم لم يجلس معهم أحد ليحل المشكلة، هاي مشكلتهم. ففرحوا أن احنا جينا بادرنا أن احنا بنقدم لهم حل، وكنا متخوفين لما نجلسهم يمكن تصير هوشة يمكن كذا، لأنهم 30 سنة ما متكلمين ويا بعض، يعني مو شيء بسيط. يعني حقيقة يعني من دخلوا إلى القاعة شفناهم حضنوا بعض، هم أولاد عم، فحضنوا بعض وأكلوا من طبق واحد، وإحنا هني الصراحة دموع الفرح ما ساعدنا. يعني المبادرة تم تنفيذها خلاف دام أكثر من 40 سنة، والحمد لله نجحوا في الوصول إلى حلول توافقية. خلاف استمر 40 سنة، سبب قطيعة، سبب خلافات كبيرة في المنطقة، استطاعوا حله من خلال حوار مجتمعي. فهذا شجعنا إلى أن نحن نستمر في هذا المشروع، وصار في 2019 النسخة الثانية. النسخة الثانية حسينا أن الإقبال بدأ يصير أكبر. للأسف توجد مشاكل في المجتمع تعود الناس يغطون عليها، يسترون عليها وكأنها غير موجودة. مشكلة الإدمان مشكلة خطيرة جدا موجودة في كل مجتمع، كونه مسلم أو غير مسلم. ولاحظنا أنه في جزء كبير جدا من الشباب بعد رحلة تعافيهم الشاقة جدا يواجهوا بنوع من الوصمة الاجتماعية اللي تواجههم في حياتهم. نحن مبادرتنا كانت عن الوصمة الاجتماعية أو إزالة الوصمة الاجتماعية على المتعافين من مرض الإدمان، إدمان المخدرات، وكنا سعيدين بها جدا. نحن بنقدمها ومنتظرين إنه تفوز، ولما فازت يعني كل الناس فرحات وكده. فده جو جميل يعني ما تجده في دورات تدريبية ثانية. نحن عندنا واحد أهله كانوا طاردين له تقريبا وجانا الجمعية، فبعد التدريب وعملنا مع أسرته كم جلسة وكده صار يشتغل في الورشة. عندنا ورشة نجارة موجودة، فصار من خلال الشغل بتاعه في الورشة اجتهد وعمل له رأس مال. فلما كل القروش اللي هو أخذها ده اشترى هدية ممتازة جدا لأسرته. فكان يعني لفتة بارعة بالنسبة لهم إنه ده الشخص اللي زمان كان هو يسرق من البيت، وهو يعني ما يخط الفلوس قدام لأنه خافوا يسرق. اليوم صار يهدي ويجيب لعياله هدايا. أيضا ابني ليث حضر في ورشة العمل اللي سويناها في مجتمع تعافي، وسألني قال لي فعلا هذا موجود في البحرين؟ هل هذا الإدمان هالمشاكل موجودة في البحرين؟ قلت نعم موجودة. في مشروع مشترك بيننا وبين المؤسسة البحرين الحوار اسمه مشروع ملهمون. ملهمون قدموه ناس المؤسسة البحرين الحوار بناء على طلب مننا بأنه تتبلور نوع من الشراكة بيننا وبينهم. فملهمون فكرته إنه يعني يتم تدريب وتأهيل المتعافين حتى يصبحوا رواد أعمال. طبعا دي نقلة نوعية كبيرة جدا، أكاد أجزم يعني إنه ما في بلد ولا في مكان فيه هذا يعني القفز العالي جدا لمستوى ما هو مطلوب من المتعافين. في الواقع على الانستغرام مسوين سيلفي نحن معاهم، طبعا هم لازم نغطي وجوههم نستر عليهم، ولكن تشوفي الابتسامات وتشوفي الفرح على وجيههم. هم يعني انه شافوا انه كون احد مهتم فيهم وانه احد يعاملهم باحترام، يعني وجدوه شيء مهم بالنسبه لهم، يعني يتحمسوا هم للفكره ايضا. الآن
نتشرف بدعوة أعضاء المبادرة الثالثة في مشروع الحوار المجتمعي. هذه المبادرة كانت عبارة عن حملة مناصرة اجتماعية للحد من ظاهرة التسول ومساعدة المتسولين بطريقة صحيحة تحفظ كرامتهم. أدواتنا اللي وضعناها في التصور لتنفيذ هذه المبادرة: التواصل المباشر مع المتسولين والأخذ بيدهم إلى بدائل تحفظ الكرامة، التواصل والتنسيق مع الجمعيات الخيرية والمؤسسات ذات العلاقة، عمل استطلاعات رأي. المتسولين ترى فعالية جدا موفقة في الاختيار. أنا قطعت شوط ويا الأخوان اللي اشتغلوا فيها. هي ظاهرة موجودة في مجتمعنا، جزء منها حقيقي وجزء منها نقدر نقول مختلق. طبعا حرص الفريق في البداية على عقد اجتماعات دورية وموثقة في محاضر مكتوبة تحدد خطوات العمل، تحدد المسؤوليات، المهام، المدة لإنجاز المهام. هذه المبادرة الشبابية تستحق منا كل الدعم والتشجيع والمباركة، لأن هدفها نبيل، هدفها حفظ كرامة المواطنين البحرينيين، وأيضا عدم دخول أطراف في هذه الظاهرة لاستغلالها بصورة غير صحيحة. التعايش هو أن أقبلك كما أنت وتقبلني كما أنا، وهي اللي قدرت المؤسسة البحرينية في هذا المشروع أن ترسخ هذه المعاني وهذه الكلمات في هذه الفعاليات. يشرفنا تقديم ندوة التعايش في البحرين، المعوقات والحلول، مع نخبة من المفكرين والإعلاميين الخليجيين. والله ندوة التعايش اللي شاركت فيها في البحرين كانت في نوفمبر 2018. الندوة أتذكر أنها كانت تتكلم على تحديات التعايش بشكل عام، تعريف الفرق بين التعايش والتسامح، هذا جدا مهم، وأنا تكلمت على هذه النقطة بالذات، أن هناك فرق بين التعايش وفرق بين التسامح. وتكلمت أيضا عن يعني كنت جدا جريء بصراحة في مواجهة بعض الأفكار اللي يعتقد البعض أنها من ديننا تنافي التعايش. ونحن لما دخلنا في هذا المجال من 10 سنين ما كنا نعرف انه هذا عالم وسيع جدا، وفي منظمات كثيره وجمعيات كثيره وفي ناس مهتمين كثر في هذا المجال. فالحمد لله مع كل مذكره تفاهم، مع كل علاقه نبنيها، مع كل زياره، مع كل جلسه مع هؤلاء نتعلم منهم شيء جديد، بدينا نحن نعلم غيرنا عن التجربه البحرينيه الفريده التي انجزناها. ليش ما نطرح بعض القضايا اللي قد تفجر حوارات مستقبلية أو خلافات مستقبلية، وبالتالي الوقاية خير من العلاج. توفرت لي البيئة والحاضنة أني أتحاور مع المختلف وياي في الوطن بشكل مباشر، كان له دور في تقريب المسافة بيننا. لأن مهما تحاورنا في تويتر، مهما تحاورنا في وسائل التواصل الاجتماعي، ما كنا نوصل لنتيجة بصراحة. كنا بالعكس كنا نسجل نقاط على بعض ونحاول نرد على بعض. نحن في الواقع نريد نشجع على ثقافة الحوار في العالم العربي ككل، ونريد أن نأثر على 20 مليون شخص في العالم العربي. فنحن أحلامنا كبيرة، زين، فنحن نريد نحقق الشيء هذا، نأثر على 20 مليون شخص. هل راح ننجح؟ ما أدري، بس لو أثرنا على عشر العدد هذا نعتبر نفسنا ناجحين بإذن الله تعالى. لنتحاور ونختلف ونظل أصدقاء، هذه يعني على بساطتها تبني مجتمع قوي. فالحوار ما أعتقد بأنه هو غريب على ثقافة البحرين، ولا أعتقد بأن الحوار شيء دخيل على البحرين. أجزم أننا نستطيع حل كل التحديات والمشاكل الموجودة عن طريق الحوار المدني البناء.